السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بهذا الفيديو راح نتعلم كيف نشحن شدات ببجي عن طريق Syriatel Cash او MTN Cash لل MTN. تمام، اول شي بنفوت هون على ايداع المال. تمام يا شباب، عندك كذا ايداع، عندك عن طريق Payeer، عن طريق رصيد ارسل، هذا في مناطق الشرقية مثل الحسكة وما حسكة قامشلي. عندك Syriatel Cash و MTN Cash، هاي تغطي سوريا كلها. تمام، في عندك ايداع بطريقة اخرى، اذا عندك اياها خبرنا عليها. لنفترض بدنا نجي عن طريق Syriatel Cash، بيطلع لك هذا الرقم، هذا الرقم هو اللي بدك تحول عليه. تمام، وعن طريق MTN Cash هذا الرقم اللي بدك تحول عليه عن طريق هذا الرقم. طيب، بعد ما تحول بتاخذ صورة الاشعار وبترسله للدعم الفني هون. تمام، الدعم الفني، فبتكلمهم انه هاي بعت الاشعار، هذا ال bot الي طبعا يا جماعة. تمام، نيجي هون على شحن الشدات. تمام يا شباب، نيجي هون على شحن الشدات، نستنى شوي النت ليحمل، النت ضعيف. فوت على شحن الالعاب. تمام يا شباب، في عنا اكثر من 6 العاب بال bot، وفي اكثر من الالعاب، ولكن اذا لعبتك لقيتها مو موجودة هون تحط شحن لعبة اخرى. تمام، فوت على شحن الشدات البابجي، ولهون عندك 60 تمام، بنفوت على الآلة الحاسبة يا شباب. تمام، طيب بنفوت على 60 شدة مثلا، بنحط 90، 0.9095 ضرب 15200، بيطلع حق ال60 شدة 14440. انت مثلا بتحول 14500. تمام، هذا الشي بضل بحسابك، يعني عرفت علي شلون؟ يعني مستحيل هذا يشحن لك اللعبة 60 شدة بال14500، يعني مستحيل. عرفت علي شلون؟ زائد مثلا 400، 325 شدة، سعرها 4، حط 4.80، بيطلع حقها 73325 شدة. تمام، يعني هذا الشي مستحيل تشحنه، يعني مستحيل تلاقيه بأي متجر. تمام، بحط على 660 شدة، حط مثلا 9.6062، يطلع حقها 164500 ليرة. بدك تبعت مثل مو محطوط، عرفت علي شلون؟ يعني حتى مثلا 24 ليرة بدك تبعتها، ليش؟ إنه هذا bot برمجي، عرفت علي شلون؟ تبعتها فال bot بيضيف لك 92.62 سنت، وفيك تشتري فيها 660 شدة وإلى هيك إلى آخره. وهذا ال bot فيك تشتري منه Payeer وتبيع له Payeer، إذا عندك Payeer فيك تبيع، وإذا بدك تشتري فيك تشتري. تمام يا شباب، هاي اسم ال bot النخبة، رابط ال bot في ال bio تبع اليوتيوب. تمام، أو هاي اسمه النخبة 963 bot. كل الحب والاحترام، السلام عليكم.